بغيتي تكون واحد من طلبة الجامعات العالمية وتقرا فيهم بأقل تكاليف؟ ولكن كيفاش؟ عرفتي la procédure شحال صعيبة وعرفتي التكاليف ديالهم شحال غاليين؟ ودابا غير تبع معايا وحل ودنيك مزيان، حيت الحل كاين عند Pathway Program by ALX. هو برنامج اللي المدة ديالو غير 8 شهور واللي غادي تلقى فيه كاع داكشي اللي غادي تحتاج وتكتسب فيه مهارات اللي غادي يخليوك تحصل على scholarship اللي غادي يفتح لك ابواب جامعه احلامك بحال Batten LMU. حيت هاد scholarship غادي يعطيك فرصة باش تقرا فيهم اونلاين. ولكن الا كنتي واحد من top learners، غادي تقدر تمشي تقرا في وحده من هاد البلاد ديال الجامعات ولا في اي بلاد بغيتي، حيت ALX داير معاهم شراكات. يعني انت ما عليك غير تلتزم في هاد 8 شهور، حيت هاد ال programme فيه تكوين شامل في بزاف ديال المواد بحال ال mathématiques، ال finance، statistique و l'entrepreneuriat، وبزاف ديال المجالات على حساب شنو باغي تقرا انت من مور الباك، بحال ال data science ولا ال software engineering. يعني بيناتنا، هاد 8 شهور هي اول خطوة باش تبني مستقبل احلامك، حيت في الاخر ديال ال programme غتقدر تستافد من منح دراسية باش تفينونسي القراية ديالك. وماشي غير هادشي، غادي يعاونوك حتى باش توجد l'entretien ديال الجامعة اللي بغيتي. ودابا تبعوا معايا مزيان، حيت هادشي اللي غادي نقول لكم ما كيدخلش للعقل. هادشي كامل اللي قلت لكم تقدروا تستافدوا منه بمصاريف انخراط ما كتفوتش 5 دولار في الشهر. ايه، كيف ما سمعتي، 5 دولار في الشهر، وتقدر تخلصهم دقه واحدة الا بغيتي. ايوا كنظن ما كاينه حتى شي حاجة تخليك تردد باش تبدا اول خطوة في طريق النجاح ديالك. ايوا تسجل في Pathway Program by ALX، حنا كنتسناوك.